اللهم إنا نسألك بحق هذه السنة أن تسهل علينا كل صعب عسير، وأن تحقق أمانينا، وأن ترزقنا حياة طيبة مع من نحب، وأن تجعل هذا العام سعيد على الجميع. اللهم إني أستغفرك منه فاغفر لي. اللهم وما عملت من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب والغفران فتقبل مني، ولا تقطع رجائي منك يا كريم يا أرحم الراحمين. استودعتك يا رب بداية سنة جديدة، اللهم اجعلها أجمل مما نتمنى، واكتب لنا تغييرا للأفضل في أحوالنا، وحقق لنا خيرا مما نتمنى. هذا عام جديد قد أقبل، وسنة جديدة قد أقبلت. اللهم إني أسألك من خيرها وأعوذ بك من شرها، اللهم اجعله عاما مليء بالسعادة والفرح. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا بالهدى، وزينا بالتقوى، واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم إني أسألك من فضلك وعطائك رزقا طيبا مباركا. رب أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم اجعلنا سنة أجمل مما مضت، واجعل الباقي من عمري خير. اللهم بشرني في آخر أيام هذا العام بكل ما أتمنى، واجعل السنة الجديدة فاتحة خير على أهلي وأحبتي. اللهم اكتب لي خير الأقدار في بداية السنة الجديدة، اجعلني في ودائعك يا من لا تضيع ودائعك. سنة جديدة، اللهم ثبتني على دينك وطاعتك يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنك قدير، وهذا عام جديد قد أقبل، وسنة جديدة قد أقبلت. نسألك من خيرها ونعوذ بك من شرها. اللهم إنا نستودعك سنة مضت من عمرنا بأن تغفرها لنا وترحمنا وتعفو عنا، وأن تبارك لنا في أيامنا القادمة،
وتصلح أنفسنا وتيسر أمرنا. ربنا احفظ لنا من حولنا ولا تحرمنا قريب ولا بعيد. واكتب لنا يا الله في السنة القادمة فرحة تغير بها مجرى حياتنا إلى الأبد. اللهم اجعله عاما لا يضيق لنا فيه صدر ولا يخيب لنا فيه أمر ولا يرد لنا فيه دعاء. واحفظ لنا من نحب وبشرنا بما يسرنا وحقق لنا ما نتمنى. اللهم إنا نفوض إليك كل أمرنا في بداية هذا العام الجديد. اللهم إنه عام جديد مأمور بأمرك، يا من تقول للشيء كن فيكون. اجعله عام فرح وسعادة، لا عناء ولا فقد ولا شقاء. اللهم ادخل علي وأحبتي العام الجديد راضين مرضيين، ولا تجعل بيننا حاقدا ولا حاسدا. اللهم في بداية هذا العام نسألك من فيض رحمتك وواسع كرمك ألا تترك بيننا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا محروما إلا أعطيته، ولا مديونا إلا قضيت دينه، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مكروبا إلا وقد فرجت عنه. يا رب أنت الكريم ونحن الفقراء إلى رحمتك، فانظر إلينا نظرة رضا لا نشقى بعدها أبدا في هذا العام. اللهم إنا نسألك من جودك أن تجعل لنا من الفرح نصيبا مع بداية هذه السنة. اللهم لا تجعل لنا في هذا العام دعاء إلا وقد أثلجت صدورنا بإجابة دعوتك. رب اجعل هذا العام مغفرة لكل مذنب وهداية لكل عاص وشفاء لكل مريض ورحمة لكل ميت واستجابة لكل دعاء، فأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك خير هذه السنة المقبلة، يمنها ويسرها وأمنها وسلامتها ونورها وبركاتها، وأعوذ بك من شرورها وصدودها وعسرها وخوفها وهلكتها، وأرغب إليك أن تحفظ علي فيها ديني الذي هو عصمة أمري ودنياي التي فيها معاشي، وتوفقني فيها إلى ما يرضيك عني في معادي، يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا،
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد